Jungle. Audio Jungle. Bonjour les bnat, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم فيديو جديد اللي راح يكون يعني امسيه معايا في لا كويزين. ما قلتش نهار معايا في لا كويزين باسكو حنا في فرنسا نفطروا على العشرة غير 10. دونك ما ندخلش الكوزينه صباح، ما نكذبش عليكم، كلاتيا بلو ميناج والبيبي على بالكم، فطريه نعمليه نقيه هذيك انسي دو سويت. دونك ندخل الكوزينه جينيرالمون 4:30 بارفوا حتى ل5. كيما دوكا راهي 5:15. دونك جي لارجومون لو طون باش نكمل نطيب. وهكاك يقعد لي بزاف يعني وقت لو طون الماكله تكون طيب، يقعد لي بزاف وقت نروح نشغلو انه نروح نقرا القران ولا بارفوا ندير يعني حاجه حلوه نسهروا بها اسي دو سويت. الوغ اليوم مانيش راح نشارك معكم لو دوزيام بلا. علاش؟ باسكو طيبت البارح، والبارح كنت مريضه بزاف. دونك طيبت البارح بزياده، خفت لو كان اليوم زعما نصبح عيانه وما نقدرش نطيب، قلت او ما يكون قاعد لي دوزيام بلا. دونك فوالا علاش مانيش حنشارك معكم دوزيام بلا. الوغ راح ندير معكم اليوم الحريره. بوتيتر اللي راح يشوفوها بنات راح يقولوا لي بلي ماشي هكذا، حنا تاع الغرب ما نطيبوهاش هكذا، الحريره تاع المروك ماشي هكذا يديروها. انا الوصفه هذه كنت شفتها عند سيده مغربيه وليت نطيبها يعني غير هي، ما نحوش نشوف وصفات اخرى. دونك ما نقولكمش على طريقتي، ما على طريقه هذيك السيده اللي شفتها. راح نقول لكم واش لازم مقادير لهذه الوصفه. الوغ كاين اللي يديروا الحريره بالبول لي بتيت بولات دو فيونداشي، وكاين يديروها بالدجاج كيما يحبوا. دونك انا حنديرها بمرصوبات تاع اللحم فوالا. وهنا عندي طوماطيشه كبيره مقطعه ولا مسكرفجه كيما تحبوا. وهنا عندي نص حبه ولا حبه قرعه، زوج حبات زروديه، حبه بصل كبيره اسمحوا لي، حبه بطاطا كبيره ولا زوج حبات صغار، الحشيش والنعناع والزيت بيان سور. ولي زيبيس راح نحتاجو فلفل كحل، فلفل عكري، شويه كمون، شويه كركما الكركم، وهنا زعفران انا هذا شريته عند المراركه هنايا، وهذا العدس. دونك الحريره المغربيه يديروها بالعدس فوالا. اذا نبدا كيفيه تاع التحضير تو سويت. راح نحط اللحم هذاك ديالي فوالا، ونزيد عليه لي طوماط فوالا، وهذوك الخضر ديالي اللي كنت نقيتهم ما يهمش يعني تسكرفجوهم ولا تقطعوهم مرصوبات كبار ولا صغار باسكو ما راح ترحوهم. دونك انا نقطعهم غير هكذا فوالا كيما راكم تشوفوا. كاين اللي يفضلوا انه يسكرفجوهم ولا يرحوهم بالاشواق. انا جو تروف بلي راح نكمل شغل على فان كونط انا نرحيهم انا بالميكسور تاعي، يعني ساعه نقطعهم ولا نرحيهم صغار. دونك يطيبوا هكا كبار احسن فوالا. فوالا والحشيش والنعناع كاين اللي يرموا ربطه هكذاك، وكاين اللي يحبوا يقطعوهم صغار. دونك انا جو بريفير نقطعهم باش من بعد كي يتميكسيو بيان، خاطش عندي زوج تاعي ما يحبش الاعشاب، مالغري يعني يحب النعناع في لاتاي ولا في اي حاجه مي كيشوفوا في الماكله ما ياكلش. دونك انا نفضل انه نقطعو كوميم، ولا يعني سا روفيون ميم لو كان نرميها هكا ربطه ومن بعد كيطيب نحيها، مي ما نخاف لو كان زعما ما يقعد فيهم والو. دونك نجي نحيهم ما نصيب والو. لا جو بريفير او ما نقطعو هكا دي بتي مورسو فوالا. هذا البصل ديالي نكمل نحطو معاهم، ولي زيبيس اللي كنت وريتهم لكم ديجا دونك نحطهم كامل فوالا. ونخليهم يتحمسوا. يعني السر تاع البنه تاع اي حاجه طيبوها ماشي شرط حريره ولا اي حاجه، السر تاعها هو التحماس. يعني كي تدخلهم ولا كان يقولوا تقليه، يعني تخلوهم يتقلاو بيان باسكو كاين اللي هكا يدير لي زانغريديون مي يزيدو ديريكت يمرقوا بالماء وسي بون يغلقوا عليها. نو اون فيت السر تاع اي طبخه باش تجي بنينه انه تخليها تتقلى ولا تتحمس بيان سورتو البصل. الوغ الحريره كان يزيدوا لها فص ولا زوج فصوص تاع الثوم. انا مانيش راح ندير لها باسكو يعني ندير لها ولا ما ندير لهاش سي كيف باسكو البصل هو الاساس اللي راح يطلق البنه فوالا. الوغ هنا بعد ما الخضره تاعي تحمست بيان والبصل وشمينا الريحه، نموت على الريحه هنايا.
راح نمرقوها بالماء، والماء ماذا بكم يكون تياد ولا دافي. فوالا هكذا جو بونس كو هاد الكميه تكفي. فوالا ونخليو لاصوب تاعنا ولا الحيره تاعنا تغلي. راح نغلقها برك هنايا بيان سور. فوالا دونك الا كنتو زايدين لي بلاك تاعكم ولا لو فوغ ديالكم غير تكمل تغلي بيان، نشوفوها غلات نقصوا لها ونخلوها طيب فو دو يعني على نار هادئه. جو بونس كو راح تاني نشارك معكم وصفه تاع لي فريكاسي. فريكاسي جو بونس كو الاصل تاعها تونسي، والله اعلم يقولوا انه اصلها تونسي. دونك قعدوا معايا نروح نوري لكم واش لازم لهاد الوصفه. راح نسحقوا في هذه الوصفه، راح نسحقوا الماء تياد يعني الماء دافي، 2 كيسان كيما راكم تشوفوها وليك الحجم ديالهم، الكيسان فارينه، ملعقه كبيره زيت، ملعقه صغيره سكر، ملعقه صغيره ملح ولا على حسب كما يقولوا عينكم ميزانكم، هنا ملعقه صغيره تاع خميره تاع الخبز وملعقه صغيره تاع خميره الحلويات. الوغ راح نبداو هذه الكيفيه. اذا نبداو الكيفيه تاعنا، الوغ نحطوا هذوك 2 كيسان تاعنا تاع الفارينه. فوالا ونسطر ونزيد لهم ملعقه صغيره تاع الخميره تاع الخبز وملعقه صغيره تاع خميره تاع الحلويات، ملعقه صغيره تاع السكر حوالي هاد الكميه. فوالا ملعقه صغيره ملح، انا ما نديرش ملعقه كومبلي، هاي ليك ابوبري واش شحال ندير. نزيدو ملعقه كبيره ماشي صغيره هذه المره تاع الزيت. فوالا نخلطوا الكل بدينا، ومن بعد نبداو نزيدو تدريجيا الماء. الوغ العجينه ما لازمش تجينا فريمون كيما يقولوا ناشفه، لازم تجي شويه تتلاصق، يعني كي تكونوا تدلكوا فيها بيدكم تحسوها تتلاصق. ما تخافوهاش باسكو سي دو لا فارين يعني فارينه، ما تخافوهاش. تدلكوها لمده دقيقتين العجينه هذيك، ومن بعد نخلوها تخمر نص ساعه في مكان دافي، يعني نغطوها ونخلوها تخمر. الوغ انا نروح نخلط العجينه تاعي، نزيد الماء ومن بعد نوري لكم يعني لا تكستور تاع العجينه كيفاش راح تجينا. انا هاي لك لا تكستور كيفاش راح تجي، شوفوا تجي شويه تتلاصق مي ما تخافوهاش سي با غراف، راح ندلكوها. الوغ هنا هذه درت كميه صغيره على القسنا، مي اللي تحب دير كميه كبيره تضاعف يعني المكونات سيتو. قلت بلي ندلكوها، تشوفوها بلي تجي تلاصق لكم في يدكم مي ما تخافوهاش. قلت لكم نخلوها من بعد ندلكوها دقيقتين، نحطوها تخمر 30 دقيقه اللي هي نص ساعه. اذا هايليك العجينه تاعي بعد ما دلكتها دقيقتين، راح ناخذ دو ريسيبيون ولا اون اسيت كيما تحبوا، ديروا فيها هكا شويه فارينه ونحطوا فيها العجينه تاعنا، ونزيدو نحطوا فوق لاباط تاعنا شويه فارينه. فوالا ونغطوها ونحطوها في مكان دافي تخمر لمده 30 دقيقه. على العجينه تاعي هاي لك بعد ما خمرت 30 دقيقه، شوفوا كيفاش ضاعف الحجم ديالها. الوغ نروح نحلها وما نديرهاش فريمون خشينه، باسكو لي فريكاسي لازم تكون يعني كي تحلوهم رقيق بزاف. اذا راح نوريكم. فوالا نحلوهاش بزاف خشينه باسكو من بعد كي نقلوهم راح يتنفخوا. السمك تاعهم ما نديروهش بزاف خشين. فوالا دوك راني حليت العجينه تاعي. الوغ لي فريكاسي يجو اوفال، يعني هما يجو شويه دائري ماشي مدورين، مي يجو طوال شويه. مي كوم ما عنديش بهم راح نطبع، راح نطبعهم بطابع مدور هكذا ومن بعد نفتحها انا بيدي.
هاملي كيما كي قطعتهم دوائر. دوك واش ندير لهم، نبدا ندير لهم هكذا يعني باش يجي الشكل تاعهم دائري شويه اوفال هكذا. فوالا نكمل الباقي ونروح نقليهم. الوغ بعد ما الزيت تاعي سخنت بيان نحطهم في المقلاة كيما راكم تشوفوا، ونبدا نرمي عليهم الماء من الفوق كيما كنديروا الخفاف. ديروها على نار ماشي بزاف سخونه باش ما تحرقوناش. كما تشوفوا واش سيبا لا راكم تشوفوا مليح ولا با. نسيي نوريكم ابوبخي. شوفوا كيفاش بدات تنفخ لنا الحبه ديالنا ونقلبوها. فوالا الوغ نكمل ندير الباقي ونولي. لي فريكاسي تاعنا هاوليك بعد ما كملت قليتهم كامل. شوفوا كيفاش يتنفخوا لنا، هم باردين بيان سور، سي بور سا قدرت نحطهم في يدي هاوليك. فوالا دونك حنا واش راح نديرو، راح نفتحهم كامل باش ندير لهم لافارس. ولافارس واش راح نسحق ونوري لكم واش راح ندير في لافارس. الوغ اذا فوالا هاوليك لي فريكاسي تاعنا كي نحلوهم كيفاش راح يجونا شغل فارغين من الداخل. فوالا وانا راح نحضر الحشو ونحط شويه من هذيك البطاطا، هذاك الفرماج، الزيتون الاسود والثوم بيان سور، واخيرا نزيدو البيض. فوالا نخلطوا الكل ومن بعد نعمروا لي فريكاسي ديالنا. الوغ هنا وانا راح نخلط الكل لو تو. هنا عندي زوج حبات بيض مغليين ومقطعين، هنا سا فروماج، وهذه بطاطا 3 حبات ولا 4 مغليين في الماء والملح بيان سور، وهنا زيتون كحل مقطع صغير، هذا سا فروماج غابي، وهذا لو طون. فوالا اذا واش حضرت اليوم هاوليك واجد. الحريره تاعي بعد ما طاب اللحم سورتو باسكو الخضره طيب غابيدمون، دونك نحيت اللحم ورحيتها، زدت لها شويه ما باسكو جاتني بزاف عاقده، وعاود خليتها غلات غليه. كاين اللي يزيدوا لها فيرميسال، انا ما نزيدلهاش باسكو ديجا هي تجي ثقيله. ولي فريكاسي تاعنا هامليك. دونك التزيين درت لهم جوست هاد لي كيردون اليمونتير مع دي طوماط سوريز، وفرشت لاسيت افيك اون سالاد فيرت. فوالا غول البنات. الوغ كان لحقوني 2 كولي ولا 3 كولي جو بونس صافي 2 ولا 3 جور، دونك قلت نوريهم لكم. لو بروميير كولي من عند لا مارك اتيتود ديسيو ولا ديزيو جو با، نورمالمون سي ديزيو. سي اون مارك تاع لي لانتي، سي اون مارك ايطاليان. فوالا دونك نوريهم لكم. الوغ هاد لو برودوي ما ايتي اوفير باغ لا مارك ديسيو كيما قلت لكم. فيهم دي لونتي، فيهم 6 فيهم 6 بير. دونك كاين هادو كاين الاخرين مخبيين داخل. علاش بعت 6 نو بعتولي 12 لو تو. علاش 12 باسكو هادو سي دي لونتي جورنالي، حاب يقول يشدو نهار برك ديروهم نهار ومن بعد ترميوهم. دونك انا شو با فريمون تري لونتي يعني طول الطون، مي قلت بيتر كي تكون اون اوكازيون علاش لا. دونك سييتهم لا ديرنيير فوا مي ما عجبتنيش روحي، حسيت روحي مبلقه جو سي با علاش ما عجبتنيش روحي، مي كنت تصورت بهم وحطيتهم في سناب شات وكامل قالوا لي واتاوك وجاوك شابين. دونك نسيي نخلي لكم تصويره هنا ولا هنا الا قدرت. فوالا الا ما نسيتش ماشي الا قدرت. سينو لا كولور ديالهم هايليك نورمالمون سي ميل. فوالا هامليك جايين في une boîte comme ceci. Le deuxième colis m'a été offert de la marque Philips. Voilà donc c'est des biberons. انا هادو ادم كي زاد شريتهم له، شريت له كاع هاد لا سيري مي شريت له تاع بلاستيك، الوغ كو فيليبس هما انفايي تاع الزجاج سي ان فير. فوالا كيما راكم تشوفوا. الوغ بعثوا لي 2 غران زوج كبار. فوالا لو دوزيام il est là. وبعثوا لي اون تيتين. فوالا اي en dernier un petit biberon. فوالا تاع الماء.
فوالا دونك انا هادو مانيش حنستعملهم باسكو ادم عنده ديجا ديالو دونك قلت بتاتخ ان شاء الله بور لو فوتور بيبي ان شاء الله. اون بليس بدا يكبر قسما يتعلم يشرب بلو فيغ تو دونك راه يشرب الحليب غير في لي بيبرون تاعو ابيتويل. سينون لو ديرني كولي يلحقني الستار اليوم الصباح ما ايتي اوفير دو لا بار de la marque UR Cosmetics. Donc bien sûr يخلوا لي une lettre comme toujours. Voilà donc madame, voilà, ravie de vous faire découvrir la même lettre toutes les fois. Voilà donc en premier بعتوا لي هاد le crayon à lèvres. La couleur تاعو elle est magnifique, c'est un rouge donc ندير comme un petit swatch. Voilà avec la couleur ديالو. En deuxième بعتولي un rouge à lèvres اللي en fait اللي يجي مع هاد لو كريون. باردوني ماكش تشوفوا فيا سمحولي راني جوست نزرب شويه خفت لا فيديو تجينا طويله. الا جات طويله سمحولي. دونك فوالا هاوليك il est rouge donc ندير لكم un petit swatch. Voilà هاوليك donc c'est celui-là. L'odeur elle est magnifique. Sinon en dernier بعتولي je pense que 4 highlighters. Mais ما نكذبش عليكم j'étais un peu déçue parce que في لو سيت تاعهم كان يبان لي قد هكا كبير. دوك بين 4 كانوا يبانوا لي كبار alors que هنا شوفوا en vérité شحال صغار. شوفوا مع يدي اش قد منهم. دونك بعتولي هذا جاي جولد وبعتولي هذا جاي ارجنتي وبعتولي هذا la couleur dialo elle est un petit peu cuivre وحاسي. Voilà. Ou le dernier il est rose. Donc كنت انا سيتهم. C'est vrai que la pigmentation تاعهم elle est très bien, il n'y a rien à dire. Mais j'étais un petit peu déçue à la taille. C'est très petit par rapport au site ما كانوش يبانوا لي هكذا. Mais sinon merci. Donc merci à la marque Philips, merci à la marque Diseo et merci à la marque UR Cosmetics على les produits ديالكم. Et un grand merci aussi le site Octoly اللي يبعث لي toujours les produits gratuits. Donc c'était ça le vidéo تاع اليوم. ان شاء الله تكون هاد لا دمي جورني عجبتكم معايا. المومون اللي جوزناه ensemble في لا كويزين يكون عجبكم. لا روسيت سورتو ما بقى لي غير لكم يعطيكم الصحه على المشاهدات ديالكم. تهلاو في روحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.